اليوم الوصفة كتير تراثية وقديمة كتير، قليل الناس ليعرفوها، اسمها المقيقة. المقيقة هي وصفة كتير طيبة مثل القشطة. بننطر موسم الخروب حتى قبل ما يبلش يسود، هيك بدنا ناخده موشح على أخضر على أسود، بننقيه وبنبلش. طبعا أكيد بدنا نبلش نغسله وننظفه كتير منيح. بيض بقلب الكاس، ومندق هون ومنقي كيس نظيف بنحطهم فيه، مندقن عشان الخروب بطرطش وبدبغ، مطرح ما بدبغ ما بيعش يروح. هذه أحلى طريقة لدق الخروب. المي. هلا هيك بدنا ندقه. إيه. بدنا نضيف عليهم مي. عليهم مي، ايه. نغمرهم بالمي. نغمرهم بالمي. نتركهم منقوعين شي ساعة تقريبا. أكثر من ساعة، معلش بيأثرش. غمرتهم مي وبننقعهم، بنفركهم، بنصفيهم. يعني رح نتركهم شي ساعتين تقريبا أقل شي، بنرجع بنفركهم وبنكفي الوصفة. وبنصفيهم. بناخد نحن بس المي اللي هن بيطلعوا منه. بس المي. هن المي حنستخدمهم. هيك بعد ما نصفيهم بعبينهم بقنانة، فينا دغري نستخدمهم أو إنه بنشيلهم هو بالفريزر، بنستخدمهم بوقت ما يكون موسم الخروب. هيك بناكل كل السنة مقيقة. هلا هون أنا بدي استخدم الحليب البودرة، بدي ضل ضيف شوي شوي بالتدريج لأحصل على السماكة اللي أنا بدي إياها. بدي أحصل على سماكة مثل القشطة. فبزمان كانوا جدودنا يستخدموا الحليب السائل، فكانوا يشربوها شرب، بس بنلاقيها هيك أطيب مثل القشطة. هيك هي بصيروا جاهزين للأكل. ألف صحة وعافية. وطبعا بتتقدم مع العسل أو السكر، وألف صحة وعافية.